السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أعزائي أصدقاء متابعيني محبيني أينما كنتم، مساء العافية عليكم. جيت كان ب truck اليوم، truck نسائي يجنن يجنن. شوفي شلونه هذا، 5000، 5000. عنواننا ورا المحكمة، الساعة 5:30 نعزل منا نروح نفتح وين؟ بأم الخيل، قبال ولاء الإيطالي. يلا شوفن، 5000 دينار، ماكو حجز. للعلم والاطلاع ماكو حجز، لا حد تحجز ولا تتعب، لان هذا هنا أنا موجود. وتعال، عندي كميه، جبت كلش هوايه. بيش سرمد؟ ب 5000 دينار. يقولون سعره ب 5000 دينار، ب 5000 دينار. وعندي ملابس مال نوم تخبل، فتحت، كلش حلوات كلش حلوات. شوف الحبايب قاعد يثردن بيهن. هاك، لا ما طلعتي، شلون طلعت عمو؟ هاك ب 5000، ب 5000. وعندي نفسهن بجامه زائدا تيشيرت مالتها ب1000 الواحد. جملة مفرد. جملة مفرد. زين. يلا. زين، وراك الجنط بيش؟ بس تعجبني. 8000 دينار، هذا عرض بها لمدة يومين، أمس انتهى واليوم.